أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، آمين، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، آمين، ومن اليقين ما يهون علينا مصائب الدنيا، آمين. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، آمين، واجعله الوارث منا، آمين، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، آمين، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، آمين، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، آمين، ولا مبلغ علمنا، آمين، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، آمين. اللهم فرج عن المسلمين في مشارق الأرض وفي مغاربها، آمين. اللهم فرج عن المسلمين في سوريا، آمين، وفرج عنهم في العراق، آمين. المسلمين السنيين فرج، آمين، عنهم في العراق، آمين، وفرج عن المسلمين في بورما، آمين، وفرج عن المسلمين في فلسطين، آمين، في حماس يا رب، آمين، العالمين، آمين. فرج عن المسلمين في مصر، آمين، فرج عن المسلمين في كل البلاد الإسلامية، آمين، آمين. اللهم من أراد بهم سوءا فخذه أخذ عزيز مقتدر، آمين، ومن أراد بهم خيرا فوفقه لكل خير، آمين. اللهم إنا نعوذ بك من حاكم أجير، آمين، أجير لأعدائه، آمين، أجير للصهاينة، آمين، يعيش تحت البوط، آمين، تحت الصباط، آمين. صباط مين؟ آمين. الصهاينة، آمين. اللهم إنا نعوذ بك من هؤلاء الحكام، آمين، فإنهم أضل خلقك، آمين، وشر خلقك، آمين، وأسوأ خلقك، آمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، آمين. اللهم إنا نعوذ بك من حاكم لا يعرف حق شعبه، آمين، ومن رئيس لا يعرف حق شعبه، آمين، ومن ملك لا يعرف حق شعبه، آمين، ومن أمير لا يعرف حق شعبه، آمين، ومن شعب لا يعرف حق نفسه، آمين. ليس شجاعا، آمين، وليس بطلا، يا رب، وليس قويا، يا رب. اللهم وفق الشعب لكل خير، آمين، وفق الحكام لكل خير، آمين، واجعل من هؤلاء وهؤلاء، آمين، هؤلاء فقط واحد، هؤلاء، آمين، ما في هؤلاء وهؤلاء يا رب دخيلك، آمين، على الحق والهدى والتقوى، وصلى الله على سيدنا محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.